منو الاقوى، الغيلان لو الهياكل العظمية؟ طبعا عندنا التشكيلة الأولى هاي مال الهياكل العظمية. طبعا حطيت اياها، عادي احط اياها التعويذات، تعويذة واحدة اللي مسموحة لي. حطيت ذين كل تشكيلة من الغيلان وياها الغضب. هسه نشوفكم مال الغيلان. طبعا عندنا هاي تشكيلة الغيلان، فهسه راح نبدي بتشكيلة أول شي الهياكل العظمية وراها الغيلان. خليكم ويا الفيديو. هسه نبدي، بسم الله. شو نسوي له؟ نفكر شوي. أول شي ندافع شوي. أعذب له الهيكل العظمي الكبير، لأن هو أتوقع الشيء الوحيد اللي ندافع بيه عن ذول اثنيناتهم، ضد ذول يعني. yep، هيكل عظمي عملاق وحراس، ونصبر. الفاتحة. كأنه برتقال ما جذب عنده، بس هاي شيء أحسن ماكو، أحسن ماكو. لا بشرفك، ذبلهم أي شيء. هسه شو ادوس؟ لا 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 لا، كل شوي تضرب تسعة. لا لا لا، الثانية لا، الثانية لا، الثانية لا، ضربت الثانية، ضربت الثانية. باي ذبلي، باي ذبلي، خسرت، خسرت. بس شو ذبل هذا؟ عمي ذبل هذا، ما عنده غير خير، صدق حرفيا ما عنده غير خير. طي غضب، شو يعطي يعني؟ على الأقل يعني سلاح واحد. انتظروا شوي، صبروا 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 صبروا. اي اي، هم زين هم زين هم زين. شوي شوي، يلا شوي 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 شوي. هاي ندافع هسه، المهم ندافع. ما شلون دافعت، بس الحمد لله ما تفجر البرج. ننتظر شوي نجمع اكسير. طبعا مجلودين مجلودين، بس تسلا ذبلي. GG GG، yep GG GG. ذبل الساحر، ذبل الساحر، ذبل الساحر. شو ذبل يعني الثاني؟ طي غضب، ما عندي غير خيار. تخيل ادافع عنها، ما قدرت، لا ما قدرت. راح البرج، bye bye. رائع رائع، كأنه برتقال. هو لو انا ما اعرف العب، لو انا ما اعرف العب من الاخير، لان صار كل شوي مرعب. حلو، خسرنا. نشوف مال غيلان. الى صديقي اللي يتفرج المقطع وما يحط like، خليني اقول لك انا ماني عارف انت ليه ما تبى تحط like، ليه؟ اصبعك يعورك؟ قل لي اذا اصبعك يعورك انا اجي اضغط لك. هاي ذبلي هذا. ندافع ندافع شوي شوي. طبعا تشكيلة غيلان اخذوها مني اقوى، اخذوها مني اقوى، يعني مشكل كل شي بيها، كل شي بيها مشكلة. هذا شنو نذبله؟ نذبه، نذبله ذولا بسرعة. راح اذب شكلي 1 2 3، يلا بسم الله. نفس الوقت اثنين، احنا اعطيه هذا، ما عندي غيره. عند حشد مين؟ حشد نايس. اعطيه غضب، اعطيه غضب، اعطيه غضب، اعطيهم غضب. حلو حلو. لا بداية حلوة، بداية، بداية حلوة. صدق أقوياء، صدق أقوياء من الأخير، أقوى من الهياكل بهواي. طبعا ما أقدر أحدد بالضبط، لأن أكو بطاقة مال البطل الهيكل العظمي صاير ما عندي، فش أسوي؟ ما أقدر. ذبنا، يمكن استسلم. yep ضاج ضاج لين كسر البرج مالته، استسلم. لا ما استسلم والله، عبالي استسلم. ذب له برج، اعطيه غضب، غضب، اعطيهم غضب، اعطيهم غضب. كنا برتقال، اعطيه هذا. ذب له هذا. اريد 3، ما بيها مجال، ما بيها مجال، ما بيها مجال. قلت هاي سوي الغيلان تفوز بدون اي مقارنة يعني. فا okay شباب، وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة، peace out.